البارح درت فيديو على تمر مجهول المغربي. عبالك بعثوا لي في les commentaires، قال لك هذايا في البلاد نعطوه ياكلو، يعطولو الجمل ياكلو، واحد يقولوا نعطوا الحيوانات ياكلوه، احنا ما ناكلوش منا. عاوتي خلونا من التعليقات السلبية هكذايا. تمر مجهول وكان جا ما يصلحش ما يديش 14.90 la boîte، وجاي داخل coffret تقول coffret تاع Samsung S26، جاي داخل coffret تقول خلونا السيد كل ماشي نقول لك دقلة نور مليحه، سيدة المائدة، وحتى تمر مجهول مليح فخامة. كاش مناسبة فخمة تجبد مجهول دير فيه حبة جوز au milieu. خليني مني، كل واحد وكيفاش، كل واحد كيما سكري تاع السعودية وكيما عجوة، كل واحد يقول تاعي مليح. ولا كاينه 20 نوع ولا 30 نوع تاع التمور. صراحة المجهول تاع المناسبات الفخمة، حبة الجوز في الوسط au milieu تحط منا غالي خالي. ما كان تقولوا لي نعطوا الحيوانات ياكلوهم منا، ماشي نفس النوع.